Hello، السلام عليكم، صباح النور. بغيتكم ان شاء الله منين تفيقوا تلقاو هاد la story ديالي كاينه، تلقاوها على الصباح. ايوا مهم، حنايا باقيين في سيدني. ما درتش لكم des stories 48 ساعه. دابا غنقول لكم علاش، بصراحة بلا ما نكذب، حيتاش مشينا لبلايص زوينين بزاف، تلاقينا ناس وجلسنا مع ناس و on a eu des discussions très très intéressantes. وانا منين كنكون في شي بلاصة عجباني ولا مع ناس اللي كنتصنت لهم بقلبي وبخاطري، ما كتجيني صعيبه نهز التليفون ونبدا كنصور. oui، des fois كناخذ des photos، ولكن ما ديك باش نبقى نبوستي ونكتب على ستوريات وهذا، انا ما كنقدرش. وعذروني، حيت كنبغي نعيش اللحظه، كنبغي نعيش ديك اللحظه، ما كنبغيش تفلت، وكنبغي نعقل عليها في دماغي ونعقل عليها بقلبي، ومن بعد يحن الله في ستوريات. وراكم كتشوفوا خلاص البرنامج ديالنا، راه كندوزو تقريبا كاع داكشي اللي كنعيشو الفرقه. تبعونا، حنا باقيين لنا 9 ديال الحلقات.